السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. ربي زدني علما ربي زدني علما ربي زدني علما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واو لام زبر وال فاتا زبر فت والفتح پیش حو والفتح. واو لام زبر وال عين صاد زبر عص والعصر را زیر زی والعصر میم زیر می نون لام زبر نل منل میم عین پیش مع من المع صاد زیر صی من المعصی را کڑی زبر را من المعصی را تا زیر تی من المعصرات ميم زبر ما عين لام زبر عل مع العين سين پیش عس مع العسر زیر زی مع العسر. ميم لام زبر مل قاف ألف زبر قا ملقا را زیر زی ملقاري عين زبر ع ملقارعة تا پیش تو ملقارعة. واو زبر و همزة زیر ای و ای زال لام زبر زل و ایزل میم واو زبر مو و ایزل مو همزة التا پیش او وإذا الموءودة زبر دا وإذا الموءودة تا پیش تو وإذا الموءودة. يا نون زبر ين ظا پیش ذو ينظر را لام پیش رل ينظر الميم را زبر مر ينظر المرء همزة پیش او ينظر المرء. كاف لام زبر كل فا زبر فا كلف را ألف زبر را كالفرا. شين لام زير شل كالفراشل ميم با زبر مب كالفراشل مب تا واو پیش سو كالفراش المبثوث تا زیر سی كالفراش المبثوث. كاف لام زبر كل عين ها زیر عه كالعه نون لام زیر نل كالعهن الميم نون زبر ما كالعهن الماء فا واو پیش فو كالعهن المنفو شين زیر شي كالعهن المنفوش. لام يا زبر لي لام زبر لا ليلة تا لام پیش تل ليلة. قاف دال زبر قد ليلة القدر را زیر ری ليلة القدر. همزة خا زبر أخ را زبر را أخرج جيم زبر جا أخرج تا لام زیر تل أخرجت همزة را زبر أر أخرجت الأرض ضاد پیش دو أخرجت الأرض ميم نون زیر من همزة ها زبر من لام زیر لل
من أهل الكاف زير كي من أهل الكي تا خرج برتا من أهل الكتاب زير بي من أهل الكتاب عين زير عين دال زبر دا عند زعلام زير زل عند زل عين را زبر عر عند ذي العرش زير شي عند ذي العرش يا ميم زبر يم نون زبرنا يمنع عين ووكش عو يمنع نون لام زبرنا يمنعون الميم ألف زبر ما يمنعون الماء عين ووكش عو يمنعون الماعون نون زبرنا يمنعون الماعون واو زبر و ها بيش هو وهو واو لام زبر وال وهو الغين زبر غا وهو الغا فا واو بيش فو وهو الغفور را لام بيش رل وهو الغفور واو زبر و وهو الغفور الو دال واو بيش دو وهو الغفور الودود دال بيش دو وهو الغفور الودود زالام بيش ذل عين را زبر عر ذل عر شين لام زير شل ذل عر شل ميم زبر ما ذل عر شل ما جيم يزر جي ذل عر شل مجي دال بيش دو ذل عر شل مجيد لام زبر لا قاف دال زبر قاد لقد قا زبر قا لام قاف زبر لقا خلق نون لام زبر نل خلق نل همزة نون زير إن لقد خلق نل إن سين ألف زبر سا لقد خلقنا الإنسان نون زبرنا لقد خلقنا الإنسان فيزر في همزة حا زبر أح في أحسين زبر سا في أحسن نون زيني في أحسن تا قاف زبر تقا واو يزوي تقوي ميم دو زير من تقوي من لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم همزة عين زبر يا زبر طي أعطي نون كر زبرنا أعطينا كاف لام زبر كل أعطيناك الكاف واو زبر كو أعطيناك الكو سا زبر سا را زبر را أعطيناك الكوثر همزة كري زبر مد لام آل همزة كري زبر آل نون زبرنا الآن صدق الله العظيم.